السلام عليكم، مرحبا بكم عند محل اكرم فون. كما وعدكم محل اكرم فون، variété، quantité et qualité. L'équipe راح نعرض عليكم كثير من الهواتف، دخل arrivage باهي، les marques كامل نخدموهم، البيع بالجملة والتجزئة، البيع بالتقسيط، التوصيل 58 ولاية. عند محل اكرم فون راح نعرض عليكم 10 تليفونات بمن فيهم deux tablettes نتاع سامسونج بالاسعار والمواصفات بدون اطاله. والهاتف الاول اللي راح نسبقوا فيه في ال OnePlus، عيطولو i5، كيما نحبوا نقولوا عليه i5، كيما نقدروا نقولوا عليه 13 R. Voilà، هاتف ولا اروع. نحكيو على تليفون 2025، تليفون coffret، incassable، anti-choc، chargeur original. السعر الجديد نتاعو هو 8 ملايين و400، كانت تفوت القيمة تاعو 9 ملايين. من بين المواصفات اللي فيه Snapdragon 8 Gen 3، batterie تاعو 6500، سرعة الشحن تاعو 80 watts، écran AMOLED. سجل عندك OnePlus i5 راهو متوفر عنده. الهاتف الثاني اللي راح نتكلموا عليه هذا في Oppo، عيطولو Oppo Reno 12 Pro. هاتف ولا اروع، تكلمت عليه المرة اللي فاتت، عطيتكم المواصفات اللي فيه deux couleurs، في ال noir corbeau وعندنا فيه في ال mauve. باك دخلنا بال prix جديد، هذا كانت تفوت القيمة تاعو 7 ملايين و300، جبناه بسعر ولا أروع اللي هو 6 ملايين و690، 256 la RAM 12، Reno 12 Pro. Accessoires تاعو كامل يجي coffret. الهاتف الثالث راح نتكلمو عليه C67. L'équipe وقيلا نسيتو هذا التليفون، مازال متوفر عندنا. هاتف ولا اروع، 108 mégapixels، processeur تاعو Snapdragon، جبناه بسعر هايل. هذا كان يفوت القيمة تاعو 37، 36، جبناه اليوم بسومة هايلة اللي هي 3 ملايين و250، 256 la RAM 8، ويجو فيه deux couleurs، في ال vert وفي ال noir. والتوصيل ل 58 ولاية راه عندنا. تتصلوا على رقم 05 40 24 50 53. هذا من ناحية C67 ويجي coffret، voilà، يعني ال client هو اللي يحل. الهاتف الرابع اللي راح نتكلموا عليه، راح نعرض عليكم واحد أربعة ولا خمسة تليفونات من ناحية سامسونج. اللي حاوز حاجة رخيصة في سامسونج عرضوا عليه F05، 64 giga، la RAM 4، deux caméras، batterie 5. هذا السومة تاعو جديدة 1950، كنا نبيعو فيه 2200 و5، 2250. دائما الحصري عند محل اكرم فون. الحاجة اللي يتميز بها المحل اكرم فون هي كل تسمانة كاين حاجة جديدة، والحاجة اللي تدخل حنا نخرجوا معها، والحمد لله هذا بفضل الله. F16 5G، تليفون جديد، نحكيو على تليفون 2025، batterie تاعو هم المواصفات اللي فيه، écran تاعو super AMOLED، batterie تاعو 5000، appareil photo تاعو 50 ميجا بيكسل. تليفون خرج جديد عيطولو F16 5G، فيه 128 و la RAM 6، ودخل بسومة هايلة اللي هي 3 ملايين و570 في هاد la couleur. وعندنا ثاني فيه gris cerise. سجل عندك، pardon، هذا ال M06، هذا ثاني هاتف جديد. كما قلنا لكم اي حاجة جديدة يجيبها محل اكرم. M16 5G، هاتف جديد لسنة 2025، deux caméras، 128، la RAM 4، والسعر الجديد تاعو هو 2450. هذا ال M06 5G. وهذا ال F16 5G، 3 ملايين و570، 128، la RAM 6. نروحو les tablettes. Tablettes عندنا Tab A9 و Tab A9 Plus. Tab A9 نقصت في السعر نتاعها، فيها deux couleurs، 64 giga، la RAM 4، هي من اكثر ما يبيع عندنا خاصة في الصيف مع الاولاد. راهي 2590، كنا نبيعو فيها حتى 2900. كيما عندنا ثاني بزاف ناس سقساونا على ال Tab A9 Plus. هذه واش فيها؟ فيها 5G و configuration تاعها عالية ثاني، فيها 128 و la RAM تاعها 8 وال 4G، تركب فيها la puce، connecté بال Wi-Fi. Tablette كبيره، الله يبارك، 10 pouces وفيها 5G، ما شاء الله. السعر تاعها جديد هو 4,650,000. Même ثاني اللي حوس على l'accessoire تاعها، كلش كاين عند محل اكرم فون. ال X7 Pro راه متوفر عندنا وبقوه، خاصة هاد la couleur هذه شابة بزاف. هذا من ناحية Poco X7 Pro، هذا ثاني مواصفات كبيرة، اللي يحب les jeux، 256، la RAM 8. السومة جديدة تاعو هي 6,880,000، 6,880,000 Poco X7 Pro، ويجي coffret مع l'accessoire كامل. الهاتف الاخير اللي راح نتكلموا عليه هو في ال Oppo Reno 12 F، فيه deux couleurs، في ال vert وفي ال gris souris. دخل اليوم ب prix جديد، عرضت عليكم السمانه اللي فاتت والله ça fait 10 jours ولا على 4,350,000. اليوم راهو ب4,090,000، يعني 4,110,000. ثاني يجي مع ثاني accessoire كامل ويجي coffret، 256، la RAM 8، ال chargeur original incassable anti-choc. وهذه هي، الباقي كلش راهو متوفر عندنا كما راكم تشوفوا. ما يكفيناش الوقت، كل مرة نخيروا لكم 10 تليفون ولا ونتكلموا عليهم. C65، C75 X تكلمنا عليه، 12 X ثاني دخل بسومه هايله، Note 60، Redmi، les références كامل راهم عندنا، Note 14، Note 14 Pro، هذا نتكلموا عليه ثاني باذن الله المرة الجايه. والحاجة ثاني الاهم، انتظرونا ثاني فيديو واحد اخر نعطيكم الاسعار نتاع Vivo مع الاسعار مع المواصفات. بلا ما ننسى المسابقة نتاع Vivo، الفائز فيها يربح معنا كليب. Tirage اللي حيانا ربي نديروه le 1er août. وهذو هما الهواتف نتاع Vivo، اللي يحب يشارك معنا يشري علينا Vivo، يكتب الاسم واللقب، يقدر يفوز معنا ب Flip. L'équipe، انتظرونا ثاني غدوة بإذن الله نديرو لكم فيديو على التليفونات المستعملين. دخل arrivage باهي. نعتذر على بالك طولنا عليكم، ربي يجازيكم خير. شكرا على التعليقات الإيجابية، مرحبا بكم.